اخوي ابو كرم، وسيارتي عطلانه وما قصر، جزاه الله خير، وجاني هسه حاليا. حبايب قلبي، عندنا هاي سوناتا، هاي طبعا مالتها مايعه، فوت مشاية حال سويناها له مؤقتا، يعني مو دائما. هاي لك سويناها له. هاي كارت مالتها ضارب وماي على الحلق مالته من هنا البنات، راح نسويها له لحد ما يجيب له وحده. جاينا غيرنا كهربائي فما يعرف، يقول له بدل وكذا، فهي تسهيل امر، راح نسويها له هاي لحد ما يوصل له يجيب له قاعدة جديده. تدلون، اخوكم ابو كرم الكهرباء.